تاني حاجة هنتكلم عنها بقى النهاردة بعد البيرسونال برونومن هي دي بيكروسونج. دي بيكروسونج اللي هي التحية. يعني لما ابقى داخلة على حد بقول له ايه؟ أول حاجة ممكن أقولها هلو. هلو. هلو يعني أهلا، أقدر أستخدمها طول اليوم عادي. تاني حاجة معايا جوتن مورجن. جوتن مورجن. جوتن مورجن. جوتن مورجن يعني صباح الخير. ممكن استخدمها لحد الساعة 11 الظهر أو 12 الظهر كده مش أكتر. تالت حاجة جوتن تاك. جوتن تاك. جوتن تاك. واسمها تاك مش تاج. مش بقول جوتن تاج، بقول جوتن تاك. جوتن تاك. جوتن تاك تنفع معايا. ممكن أقول طول اليوم عادي. ممكن إن هي برضو بتكون رسمية شوية بس بنستخدمها على طول يعني. تالت حاجة معايا هي groß dich. groß dich أو سيرفوس. groß dich. سيرفوس هي مش بتستخدم في ألمانيا كلها. مش كله بيستخدمها، يعني ممكن أقول groß dich دي بتستخدم في سويسرا أكتر، وسيرفوس في النمسا. فيعني دي ديالكت، بس الأكتر بقى في ألمانيا لو احنا نتكلم هي جوتن مورجن، جوتن تاك، هالو. فالحاجات دي كلها لازم نحفظها. بعدهم جوتن آبند. جوتن آبند. جوتن آبند. جوتن آبند بستخدمها مساء الخير، معنى مساء الخير، فهي بتبقى من بعد الساعة 5 كده. جوتن آبند. جوتن آبند. طيب احنا دلوقتي خلاص دخلنا قلنا هالو، جوتن مورجن، جوتن تاك، جوتن آبند، أي حاجة من الحاجات اللي احنا قلناهم دول. طيب دلوقتي المفروض ان انا هسأله اقول له عامل ايه؟ ايه اخبارك؟ Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? أو Wie geht's dir? Wie geht's dir? Wie geht's dir? فإيه الفرق ما بين Wie geht's dir و Wie geht's Ihnen؟ Wie geht's dir بمعنى كيف حالك لشخص عادي كده، صاحبي قريبي، مفيش صيغة رسمية في الكلام. لكن Wie geht's Ihnen يعني زي حضرتك، بمعنى حضرتك. Wie geht's dir? Wie geht's Ihnen? Wie geht's dir? Wie geht's Ihnen? يلا بينا نرد عليهم واحدة واحدة. أول حاجة Wie geht's dir? Wie geht's dir؟ هرد أقول له Mir geht's gut. Mir geht's gut. Danke. Und dir? Mir geht's gut يعني أنا بخير. Danke. Danke يعني شكرا. Und dir? Und dir يعني وإنت عامل إيه؟ Mir geht's gut. Danke. Und dir? طيب يلا بينا نشوف السؤال اللي بعده بتاع Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? Wie geht es Ihnen? طيب اللي هيرد عليا هيقول لي Mir geht's sehr gut. Mir geht's sehr gut. Mir geht's sehr gut. Mir geht's sehr gut يعني أنا كويس جدا. Sehr gut جيد جدا. Danke. Danke. Und Ihnen? Und Ihnen? Und يعني we. Und مش und. Und Ihnen? Und Ihnen? Mir geht's sehr gut. Und Ihnen? تعالوا نشوف ردود تانية ممكن نرد بيها. احنا قلنا mir geht's gut. أنا بخير أو حالي بخير. Oder ممكن أقول mir geht's sehr gut. Mir geht's sehr gut. حالي جيد جدا. Oder mir geht's super. Mir geht's super يعني أنا حالي رائع. طيب افرض أنا حالي مش رائع بقى، افرض أنا يعني عايزة أقول مش كويس، هقول mir geht's nicht so gut. Mir geht's nicht so gut. Mir geht's
nicht so gut. أو لو عايزة أقول يعني تمام ماشي الحال، فممكن أقول ja es geht. es geht. يعني لو حد قال لي wie geht's dir وأنا مش كويسة قوي، فهقول له ja es geht. es geht يعني ماشي الحال. طيب في نقطة بقى كده بسيطة دلوقتي هنتكلم فيها، أو هي مش بسيطة قوي بصراحة، هي فكرة أنا ليه ما قلتش ich bin gut، أو مثلا لما هاجي أسأله مش هقوله wie geht's dir، هقوله wie geht's du. هي دي حاجة في الجرامر احنا هنعرفها بعد كده، لما هتاخد الجرامر هتعرف ده ليه حصل كده، فما تشغلش بالك قوي دلوقتي عشان ما تتعقدش حبة يعني، فده بجد هتعرفوه بعد كده سهل جدا. بس اعرفوا ان هو ما ينفعش ان انا اقول لما حد يسالني اقول له ich bin gut، لان دي كده معناها بيتغير. ich bin gut يعني انا جيد، انا شخص جيد، لكن انا عايزه اوصف حالي، انا بوصف هنا حالي، فبقول mir geht's gut. mir geht's gut. او لما بسال بقول wie geht's dir، مش معناها ان انا بقول لك انت، انا بقول لك كيف حالك، الحال بتاعك هو اللي عامل ايه. فاهمين الفكرة؟ هي ملخبطة شوية بس والله مفيهاش حاجة، بس هي wie geht's dir mir geht's gut. فهي خلاص ما تقولوش ich bin gut، أو ما ينفعش أقول للي قدامي wie geht's du أو wie geht's sie، الكلام ده ما ينفعش خالص. فاعرفها كده بس، احفظها كده لحد ما تعرف هي جت ازاي. بس هي دي نقطة بسيطة عايزة أقولها لكم عشان لو دماغكم يعني ليه ما أقولش مثلا wie geht's du او فيجي او ich bin gut. ich bin gut ما هي دي تنفع زي انا بالعربي مثلا لو هقول ايه انا كويسه، انا كويس، لا هي مش بتتحسب كده، لان احنا مش بنترجم ترجمه حرفيه، كل لغه بيبقى ليها القواعد بتاعتها. بس فاحفظها بس كده دلوقتي لحد ما تعرف هي جت ليه كده. اخر حاجه هناخدها مع بعض في الفيديو ده هي der Abschied. der Abschied. der Abschied هي الوداع. يعني احنا خلاص دخلنا على حد قلنا له هالو guten Tag wie geht's dir ده wie geht's Ihnen، خلاص خلصنا الحوارات دي كلها، فاحنا دلوقتي ماشيين هنقول ايه واحنا ماشيين، ده اللي هنعرفه مع بعض دلوقتي. اول حاجة معايا هي tschüss. tschüss. tschüss يعني باي باي. طيب تاني حاجة معايا bis bald. bis bald. bis bald يعني أشوفك قريب. bis bald. bis bald. طيب ممكن برضو bis später. bis später. bis später. bis später. حاولوا تقولوا ورايا. طيب عندي برضو حاجتين، عندي حاجة اسمها auf Wiedersehen. auf Wiedersehen. وعندي حاجة اسمها auf Wiederhören. auf Wiederhören. auf Wiederhören و auf Wiedersehen كل واحدة فيهم بتكون في موقف معين. يعني auf Wiedersehen مينفعش أقولها لحد بكلمه في التليفون لأن أنا مش شايفاه، فأو Wiedersehen دي بقولها لحد يعني بقولها بمعنى باي باي كده بس لحد أنا شايفاه، لأن زين بمعنى يرى، هو verb sehen يعني يرى، تمام؟ فاللي أنا شايفاه هقول له auf Wiedersehen. auf Wiedersehen. فما ينفعش تقول لحد في التليفون auf Wiedersehen، ما ينفعش خالص. طيب دلوقتي حد بكلمه في التليفون هقول له ايه؟ هقول له auf Wiederhören. auf Wiederhören. hören يعني يسمع، فلما انا هقول له auf Wiederhören بمعنى برضو باي باي، او يعني هي معناها باي باي بس المعنى الحرفي بتاعها يعني كأني بقول له ايه نتكلم مرة تانية، اسمعك مرة تانية، او حاجة بالمعنى ده يعني. فخلاص كده عندي auf Wiedersehen لحد انا شايفاه، دي يعني حاجة كده في الابشيد او في الوداع، او Wiedersehen، او حد انا بكلمه في التليفون فهقول له auf Wiederhören. auf Wiedersehen. auf Wiederhören. طيب ممكن برضو اقول ايه تاني؟ ممكن اقول gute Nacht. gute Nacht. gute Nacht يعني تصبح على خير. طبعا مش هستخدمها في اي وقت من اليوم زي بقية الحاجات اللي فاتت، بس دي بتكون بالليل. gute Nacht. gute Nacht. طيب في كلمة أخيرة برضو عندي وهي أدي.
أدي مش شرط تحفظها، هي بيستخدمها السويسريين أكتر، بتكون بمعنى برضه تشوس أو تشاو يعني باي باي أو كده، بيقولوها أدي أدي عشان بس لما تسمعها تبقى عارف معناها إيه. دلوقتي هنعمل مع بعض غولن شبيل. هتسألوني يعني إيه غولن شبيل؟ غولن شبيل يعني تمثيلية كده هنمثل فيها كأن إحنا بنتكلم مع بعض. يعني أنا هقول الجملة اللي هتظهر بالأحمر وانتوا هتردوا عليا بالجملة اللي بتظهر بالأسود. فيلا بينا كده نبدأ. Hallo, guten Morgen. Wie geht's dir? Mir geht's auch gut, danke. Auf Wiedersehen. لاحظنا هنا إن في كلمتين جداد. أول كلمة هي auch يعني أيضا. mir geht's auch gut يعني أنا أيضا بخير. طيب وفي كلمة تانية اللي هي gerne. gerne دي كلمة زي عفوا، بمعنى عفوا. لما حد يقول لك danke يعني شكرا، فأنت هتقول له gerne يعني عفوا. يبقى دلوقتي بكل ثقة تقدر ان انت ترد على السؤال ده لو اتسألك، وتقدر تسأل كمان حد تقول له عامل ايه، تقدر تحييه. اخدنا مع بعض البيكروسونج، اخدنا الابشيد، اخدنا البيرسونال برونومن اللي هي الضمائر الشخصية. طيب ذاكروهم، متنسوش بجد تذاكروا، لان المذاكرة دي هي اساس اي حاجة. يعني لازم تبذلوا مجهود. لو انا بديكوا مثلا 10% من اللغة او 10% من الحاجة، انتوا عليكوا الباقي ان انتوا تذاكروا الحاجات اللي احنا بناخدها مع بعض دي وتكرروها كتير. فالمرة الجاية ان شاء الله هناخد حاجات اكتر، هنتعلم ان احنا نقدم نفسنا، نتكلم عن البلد اللي احنا جايين منها، نتكلم عن شغلنا وهكذا. بس كده، ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة ولايك للفيديو لو عجبكم. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss.